قلبك بقى انتي كبتها، قلبك بقى انتي كبتها، لي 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 لا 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 لي. اهلا بيكم في قناة انتيكا. خلونا نشوف سوا ازاي قدرت اعمل بوكس الهدية ده على شكل تورته. واول حاجة هنعملها اننا هنفتح البرجر على مقاس 6 ونقص دايرة بالشكل ده، وبعد كده هنقص مستطيل مقاس 10 سنتي في 40، وهيبقى يكون معانا بالشكل ده. وبعد كده من العرض هنحدد مقاس 1 سنتي من على الاطراف، ويبقى معانا آلة او أداة بالشكل ده عشان تخلينا بس نمشي على الخط بشكل مستقيم. بس انا مش عاوزاه يتقطع، انا بس عايزة يسهل التانية اللي انا هكون عايزاها. وبعد ما تنينا الشكل كده 1 سنتي، دلوقتي هنستعمل المقص باننا نعمل على الاطراف دي زي مثلثات بالشكل اللي هتشوفوه دلوقتي، وده هيساعدنا اننا لما نلف الجزء ده على الدايرة يتلف بسهولة وما نلاقيش اي مشكلة. طبعا هكملها كلها واجيلكوا تاني. ودلوقتي بعد ما خلصتها كلها بالشكل اللي انتوا شايفينه، هنبدأ نستخدم الغيرة بتاعنا، سواء غيرة اوكي او اي غيرة تفضلوه، وهنبدأ نحط على الاطراف بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وبعد ما هنبدأ على الاطراف هنحط الدايرة ونمشي من عليها الورقة زي ما انتوا شايفين كده، بحيث ان المثلثات الصغيرة دي تبقى تحت الدايرة واحنا عمالين نلف، بحيث ان هي متبقاش باينة. الخطوة دي كبيرة شوية فانا اختصرتها. ودلوقتي هنفتح البرجر على مقاس 5.7 أو 5.5، بحيث ان احنا نعمل القاعدة بتاعة التورتة، لان اللي احنا عملناه من شوية ده كان الغطا، وهنعمل نفس المقاس بالظبط للورقة. طبعا هنعمل 1 سنتي، وهنستخدم المبرد او اي اداة عشان تحددنا 1 سنتي، وهنقص برضو 7 في 8، ونخلي بالنا ان احنا ما نخرجش عن 1 سنتي. وهنلزق برضو الاطراف زي ما لزقناها قبل كده بالشكل اللي هتشوفه دلوقتي. ودلوقتي بعد ما خلصتها جه دلوقتي وقت التزيين. اهم حاجة نسيبه ينشف قبل ما نبدأ شغل فيه، عشان الشغل اللي احنا عملناه كله ما يتفكش ويروح حاضر. دلوقتي هنفتح البرجر برضه على مقاس 6 سنتي المقاس الاولاني، وهنبدأ بقى التزيين. انا عملت باللون الاصفر، وهنحتاج برضه ورقة او شريط، وهنحدد 1 سنتي من على الاطراف، ده احنا مش هنيجي جنبه نهائي وهتعرفوا ليه دلوقتي. وهنحتاج شريط برضه 1 سنتي هنزين بيه. ودلوقتي هنحتاج القلم، وهنبدأ نرسم أشكال عشوائية على الورقة، كأنها مثلا الكريمة أو الحاجة اللي بتبقى على التورتة. أشكال طبعا عشوائية على حسب يعني ما انتوا هترسموها، ملهاش شكل محدد. وبعد ما هتترسم هنقصها بالشكل ده. ودلوقتي هنبدأ نلزق الدايرة من فوق، وبعد كده هنلزق شكل الكريمة اللي احنا عملناه، والشريط 1 سنتي اللي احنا عملناه ده برضه هنلزقه من تحت هيدي شكل حلو. طبعا التزيين ده بيبقى على حسب ما انتوا حابين، على حسب الشكل. وطبعا الورق الكانسون اللي انا استخدمته، انا كنت حابه الالوان دي، تقدروا تستخدموا اي لون تاني انتوا حابينه، مفيش اي مشكله، دي كلها طبعا اذواق. المهم تستخدموا ورق الجوده بتاعته كويسه ويكون سميك، عشان التورته بتاعتنا تطلع متماسكه، او يعني العلبه بتاعتنا تطلع متماسكه وما تتقطعش بسهوله. طبعا الخطوات دي كلها انا مسرعه الفيديو جدا، لان هي بتاخد وقت، التفاصيل بتاعتها عشان صغيره فبتاخد وقت مننا اكتر ما يكون حاجه كبيره بنعملها. بس هتستمتعوا بالتجربه وانتوا بتعملوها. دلوقتي انا كنت عايزه اعمل قاعده بقى للتورته نفسها، فاستخدمت البرجر برضو، بس فتحته على مقاس غالبا كان 15،
أو 10، بحيث إن أنا أعمل القاعدة كبيرة شوية، واستخدمت الفوم الجليتر ده في إني أنا أزين القاعدة من فوق، بحيث إن هي تبقى متناسقة مع لون البيرد اللي أنا اخترته واليلو. هبدأ أساوي الأطراف. طبعا احنا عشان نلزق القاعدة هنحتاج شمع، أنا مصورتش الجزء ده، بنثبتها بشمع في القاعدة. وطبعا الأشكال الذهبي اللي أنا حطاها دي كانت شبيه ورق دهب، هو مش ورق دهب، تمام، هي حاجات شبيهة بيه. دلوقتي عشان نعمل الشموع هنحتاج مصفين مثلا مقاس 5 سنتي في أي طول انتوا حابينه، وهنبتدي إن احنا نلفه بالورد كده زي ما انتوا شايفين، بحيث إن احنا يطلع لنا شكل حلزوني. والشكل الحلزوني ده لازم طبعا نثبته كويس أوي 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 بالغرز. وبعد كده هناخد الطول اللي احنا حابينه، ممكن تخلوها 6 سنتي، ممكن تخلوها 8 سنتي، على حسب طول الشمعة اللي انت حابينه. انا عملت 3 شمعات زي ما هتشوفوا دلوقتي. ببدأ اخد المقاسات 8 سنتي او 6 سنتي whatever انا عاملاها ايه، وهتبتدي تقصي. وطبعا لو انتوا مش حاطين غيرة كويس قوي في الورقة كلها، اول ما هتبدأوا تقصوا هتلاقوها اتفكت منكم، فلازم لازم لازم تكونوا حاطين غيرة كتير. دلوقتي هنبتدي نبينها. برضو جبت شريط من الفوم جليتر وبدأت ان انا امشي عليها بشكل حلزوني. طبعا دي باختياركم، ممكن تعملوا شمعة طبعا اي لون، ممكن تعملوها باشكال تانية عادي، بس انا اخترت الشكل ده عشان بسيط. طبعا مش هننسى النور او الضوء بتاع الشمعة، فدلوقتي هنعمله سوا. هنحتاج اي ورقة عندنا، دي كانت فاضلة عندي من الشغل اللي انا كنت عاملاه. هبتدي ارسم شكل نص بشكل كاريكاتيري كده عادي، وبعد كده هنبتدي نقصها زي ما انتم شايفين. لزقتها، ومن النص هنستخدم اللون الاورنج عشان ندي زي ضي للشمعة من جوه بالشكل اللي انتم شايفينه. ودلوقتي انا خلصت ال3 شمعات وهبتدي بقى الزقهم. طبعا او ممكن تعملوا خرام في الجزء اللي هو اللي فوق ده وتحطوا الشمعة جوه الخرام دي، بس انا كنت حابة ان انا احافظ على الغلاف بتاع البوكس زي ما هو من غير اي فتحات، فلزقت الشمعة كده عليه من فوق. بس انتوا لو عايزين تتأكدوا ان الشمعة مش هتقع وكده، ممكن تعملوا فتحات فيها وتحطوا الشمعة جواها بحيث ان هي تثبت اكتر. وكده البوكس بتاعنا التورته بتاعتنا خلصت. طبعا تقدروا تحطوا فيها اي حاجه من جوه. طبعا هي بتشيل حاجات كتير من جواها، هي تبان ان هي صغيره بس لا، بتشيل حاجات كتير من جواها. انا هبتدي احط دلوقتي فيها نقاط الفوم. طبعا تقدروا تكتبوا هاز تكتبوا اسم الشخص اللي رايح له البوكس، اي حاجه انتوا حابينها، دي كلها اذواق. هبتدي دلوقتي احط الفوم او كرات الفوم جواه، طبعا نحط الهدايا جواه زي ما احنا حابين. ممكن تحطوا فيها شوكليت، تحطوا فيها اي حاجه. وعلى فكره ممكن نعمل نفس البوكس ده وما نحطش اي شمع من فوق، ويبقى بوكس شخص لينا تشيلوا فيه اي حاجه، برضه يبقى شكله حلو. ودلوقتي بقى اسيبكم تستمتعوا بشكل البوكس او التورته من عن قرب، وتركزوا في تفاصيلها، واتمنى تعجبكم وتجربوها. ما تنسوش اللايك والسبسكرايب للقناه، وانتظروني في فيديوهات جديده مع قناه أنتيكا. قلبك بقى أنتيكا في بيتها، قلبك بقى أنتيكا في بيتها. ليه